شو نمط الصورة؟ نادي. طيب رح نلعبها بالمقلوب، معك سؤال من أول 4 أسئلة فيك تجاوبيه غلط مقصود. okay. تمام. هل النادي اللي بالصورة نادي يلعب بالدوريات الخمسة الكبرى؟ ايه. تمام. هل النادي اللي بالصورة حقق دوري الأبطال بفترة من الفترات؟ لا. ما بعرف ليش شاكك إنه هذا السؤال كان غلط. هل النادي اللي بالصورة لعب بدوري الأبطال هاي السنة؟ لا. لا أنا غيرت، هذا السؤال هو الغلط. طيب قبل ما أسأل سؤال رابع خليني هيك أعمل شوية تحليلات. إذا اعتبرنا إنه هو نادي أوروبي فعليا، طيب هل النادي اللي بالصورة حقق لقب الدوري اللي هو بيلعب فيه؟ لا. صار عندي 3 أسئلة أنا شاكك فيهم. بس لازم تعطيني خياراتك هلا. طيب بس رح أعمل هيك تحليل سريع. دوريات الخمسة الكبرى، ما فاز بدوري الأبطال، ما لعب هاي السنة دوري الأبطال، ما فاز بالدوري تبعه نهائيا. طيب أنا رح أعطيكي خيارات، رح أحاول خياراتي تكون على مستوى الدوريات. هل النادي هو بدوري إسباني، إيطالي، أو دوري فرنسي، أو دوري التركي؟ لا. ولا دوري من هدول الدوري. لا. طيب معناتها غالبا يمكن هو بدوري الإنجليزي. بدي أروح بهذا الطرف إنه هو نادي إنجليزي ما حقق دوري الأبطال بس حقق الدوري تبعه. هل النادي اللي بالصورة في بشعار النادي تبعه حيوان؟ ايه في. تمام، أنا أتوقع إني عرفت. هل النادي اللي بالصورة هو توتنهام؟ لا، انتر ميامي. السؤال الأول كان راح عن بالي كله، أنا خلص بالأوروبي.